انا ما بغيب، ما بغيبش كده انت. انا بغيب عشان افنن، عشان ارسم، عشان اخطط. انا شغلتي شغلة مزاج يا استاذ، مش لعب عيال. صح صح، انا كده، انا مش كده يا فاطمة؟ يا صاحبي وعدني ما تسيبني معاك على الموت يا ابو زمان. خبر ايه يا مرة؟ خبر ايه يا مرة؟ خبر ايه يا مرة؟ وجودك شيء مطمني يا دي انت اخو. لا اله الا الله، لا اله الا الله. صباح الخير يا فندم. طيب ماشي، هنشوف يا فندم هنشوف. انت ايش عرفك انه خير؟ انت ايش عرفك هتتدخل في علم الغيب الساعة 7 الصبح؟ ايش عرفك انه خير؟ يوم لسه ما بدأش. بلاش مساء الفل، مساء الزفت على دماغك ودماغ اللي جابك. يا رب طول ما انت ماشي في الشارع الناس كلها تقول لك مساء الفل، لغاية ما تبقى عريان بلبوس معضم يجي لك عزرائيل ياخد روحك يقول لك مساء الفل، يطلعوك على جهنم تلاقي بعرور مستنيك هناك يغني لك مساء الفل. حبيبي اتفضل اتفضل. تعال خلاص يا بابا، انا واحد يا بابا. معلش فين كسبت؟ كسبت انا حر. القعدة كانت نايمة في الكيوف عايمه، فجاة اتلمت لما كده لابسه. نمرة تليفونك كام؟ اديني النمرة اوام. الدخل ما بينا ما بانش، بشد على السكة بشد ال hand، higher hand control جديد لانج rubber band معايا في الشنطة. زميل انا بعيدة وما ينفعش ابطل، دي حتة تانية بس مش اخر محطة، سهمي اقوى اعلى قفز. تعالى اتفضل معانا. يا جماعة أنا جعان وعايز آكل كنتاكو ويكون معاه سلطة الكولو سولو. حضرتك بتقول يا بيه طلع لسانك واخبطه كده، جايز في حاجة؟ ايه؟ طلع لسانك واخبطه، مش فاهمين. مراتك جامدة. طب ما انا عارف ان هي جامدة يا اسطى، مراتي وانا ادرى بيها، ما انا عارف انها جامدة، لو هي مش جامدة انا هتجوزها ليه؟ ايوه انت ايه؟ ديوس صح؟ انت ديوس؟ وقف في القلب جالي فجأة، بتوني بموت داخل شقة، وتسألني لوحدك ليه؟ هقول علشان لحال أحلى. كله عادي وانت جامدة، كله هادي وانت لمضة، كله واضح انت غامضة، جبتي قلبي بتقولك ده. الراجل ده مش محدد هو عايز إيه. انت عارف لو انت صايم وشربت بق مية يبقى انت كده فطرت. يكتشف الغامض والمثير، يستنتج بالعقل الكثير، كونان الرجل الصغير يسعى دائما. امك متجوزة وهي عندها 16 سنة؟ لا، انا ماما جابتني وهي عندها 16 سنة، لكن هي اتجوزت وهي 15 سنة. hi مامي. hi. ايه الام الهشكه دي؟ ايه الام الهشكه دي؟ هو حضرتك تلاجة الميتين؟ ثلاجة ايه يا جدعان؟ ابعد عني، ابوس رجلك، ابعد عني، عايز تاني امال على رجلي امك خلاص ده. ابعد عني بدل ما تاكل في وشك، ابعد عني. لا البت خبره بصراحة يعني. خبره. والواد العريس بان عليه هيهنج الليلة دي. ايه؟ هيهنج. هاتولي الكلب ده، هاتولي على مكتبي. جمال ربنا متكونة، بس حضرتها من كل، بس فضلت انا. قالت لي يوم الجمعة راح اجيب سلسلة. البت دي تلزمنا، نفض لنفسك يا انفض ايه؟ في حاجة في هدومي انا؟ يا ريتني كنت انا يا اخي، والله العظيم، والله يا ريتني كنت انا. اه okay، مساء الخير. مساء الخير يا دكتور. ايه ده؟ مساء الخير يا طنط. ها.